السلام عليكم. اليوم جبت لكم اسهل وصفه لتحضير كيك يومي رخامي اقتصادي سهل وبسيط، ما تشبعوش منه، لذيذ بزاف، كيذوب في الفم، بطبقات الشوكولاتة، مزيج الفانيلا والشوكولاته. اذا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير لهاد الوصفة السهلة تحضير هاد الكيكه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. مشاهده ممتعة، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. في اناء غنوضع 3 ديال الحبات من البيض، يكونوا دائما بدرجة حرارة المطبخ. غنضيف عليهم 180 غرام من السكر glacé او السكر الناعم، فانيلا كيس ما يعادل 7 غرام. غنخلطوا المكونات بالطراب اليدوي او الكهربائي حتى نحصلوا على قوام ابيض كما كتشاهدوا. من بعد غنضيف مزيج الزيت والزبده، 55 غرام من الزبدة و55 غرام من الزيت. غنضيف عليهم كذلك 60 غرام من الحليب. بالنسبة لقياس الغرام غادي توزنوا السوائل في الميزان ديال الغرام. من بعد غنضيف 200 غرام من الدقيق، دقيق ابيض خاص بالحلويات، غنضيف بالتدريج ونخلط. ومن بعد غنضيف كذلك كيس من خميرة الحلويات اللي هي baking powder ما يعادل 8 غرام. من بعد ما نحصل على هذا القوام غنقسم الخليط لنصفين. النصف الاول غنخليه بنكهة الفانيلا، غنوضع في كيس بلاستيكي او جيب الحلواني. النصف الثاني غنضيف له 14 غرام من الكاكاو الخام او الكاكاو المر، 2 معالق كبار. غنضيف عليهم معلقه كبيرة من الحليب في حاله ان القوام يبان ثقيل. من بعد غنفرغو كذلك في كيس او جيب الحلواني اللي كان متوفر. غنوضعهم جانبا. ناخذ moule نكون دهنته قبل من الزبدة ووضعت له ورق طهي او ورق الزبدة هكا باش تجينا سهلة باش نخرجوها من ال moule. بهذه الطريقة غنوضع خطوط بالقوام الابيض وخطوط بعجينه الكاكاو بهذه الطريقة حتى كنتهي. ومن بعد غنزينو، ناخذ موس نوضع خطوط رخاميه بهذا الشكل. كنكون مسخنه الفرن قبل على اعلى درجه. طيب لينا الكيكه 180 درجه مده 45 دقيقة. وبالنسبة للكيك العادي الدائري غيطيب نصف ساعة، ما ياخدش الوقت بزاف على حساب الفرن اللي عندكم. ندوزو لطريقه التزيين. خديت هنايا 100 غرام من الشوكولاتة بالحليب او السوداء اللي كتفضلوا، وغنضيف عليها معلقه كبيرة من الزيت، ندوبها ونزين الكيك بهذا الشكل. من بعد ما نزينو غندخلها للثلاجه حتى كتبرد الشوكولاتة ونقدموها. كتجي كيكة رائعة لذيذة سهلة في التحضير ديالها. ايضا غندهن الجوانب، غنقطعها معكم. صراحة انا عجبتني هاد الكيكه، سهلة لذيذة وهشيشه من الداخل، كتذوب في الفم. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحة اللي جربوها. الى فيديو قادم ان شاء الله ووصفه قادمة. نتمنى الوصفة ديال اليوم تكون عجباتكم، جربوها. الى فيديو قادم ان شاء الله ووصفه قادمة. اسعد الله اوقاتكم بكل خير. بارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائدة. اشتراك في القناة بالنسبة للناس اللي اول مرة كيشاهدوها، ولايك الى عجباتكم الوصفة. ومع السلامة.